How old are you? 16. أيوة يعني إيه بقى؟ I am 60. 60. 60. 60. 60. 60 old. How old are you? نعم بس عايز إيه؟ How old are you? How old are you? How old are you? How old are you? مالك ساعتي ولا هاو اولد ار يو؟ يعني ايه مش فاكره؟ مش فاكره ايه يعني ايه هاو اولد؟ يعني ايه يعني ايه ازاي؟ مش عارفه هاو اولد ار يو. وانا يا بنت بشتمك وتستغفري لي دلوقتي يا اما مش عارفه رد انت هاو اولد ار يو. 200 جنيه تاخد درس خاص ب 200 جنيه وما تعرفش حاجه. هاو اولد ار يو يعني اسمعني ولا ايه؟ عندك كم سنه؟ عندي كم سنه؟ 13. طب وعايزك تقولها بالانجليزي بقى. عايزك تقولها بالانجليزي. ايه هاو اولد ار يو؟ محمد. بقول لك هاو اولد ار يو؟ اسمي محمد. واتس يور نيم؟ محمد. هاو اولد ار يو؟ بقولك هاو اولد ار يو؟ يعني ايه برضو مش فاهم. عندك كم سنة؟ عندي كم سنة؟ 28. عايزك تقولها بالانجليزي بقى. هاو اولد ار يو؟ انا بسألك السؤال هاو اولد ار يو؟ قول لي بقى انك عندك 28 سنة بالانجليزي. 28 سنة بالانجليزي. 19. هاو اولد ار يو؟ سيا هندرد لا تين مش عارف استنى فايف تين غلط. How old are you? I'm fine thank you. How old are you? I'm fine thank you.